अब मैं अरबी ज़ुबान के अंदर तकरीर पेश करने के लिए सबसे पहले दावत दूंगा हाफिज़ बिलाल अहमद लुकमान अहमद तालिब सानिया मुतवस्सिता को कि वो आएँ और अरबी ज़ुबान के अंदर तकरीर पेश करें। उन्वान है अहम्मियतुल इल्म। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी अल्लमना अल-इस्लाम व अज़्ज़म मकानतल इल्म व रफ़अ दरजातिल लज़ीना ऊतुल इल्म वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना अल्लज़ी नशरल इल्म हक़्क़न नशर व अला आलिहि व अस्हाबिहि हमलतिल हक़्क़ि वल खैर। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यरफ़इल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। रईस हाज़िहिल हफ़्लतिल मुअक़्क़र वअसातिज़तना अल-अजिल्ला वअअज़ाअ लजनतित तहकीम वहज़रात मस्ऊलिल मदरसतिल अहमदिय्यति अस्सलफ़िय्या वइख़्वती फ़िल्लाह। मौज़ूई फ़ी हाज़ल हफ़्लिल जलील अस्सनवी الثلاثين अहम्मियतुल इल्म। فتتجلى أهمية العلم عما قال شاعر: ليس الجمال بأثواب تزيننا إن الجمال جمال العلم والأدب. ليس اليتيم الذي قد مات والده إن اليتيم يتيم العلم والأدب. أيها المستمعون الكرام، العلم معرفة الشيء على حقيقته، ولا يكون العلم إلا بعد جهد تدرك به هذه المعرفة. ويطلق العلم على معان كثيرة كالعلم بالعقائد وعلم اللغات والتراجم والأنساب وعلوم الطبيعة، أو العلوم الحديثة كالحاسب الآلي والإنترنت، وأي علم آخر يجتهد الإنسان لمعرفته. وقد اهتم ديننا الحنيف بالعلم أعظم اهتمام. يقول الله عز وجل في أول ما نزل: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ففي هذه الآيات المحكمات أمر بالقراءة وتعلم أي علم يكون له ولغيره نفع في الدين والدنيا. وقد وافق هذا الأمر بيان سنابج آخر عن مكانة العلماء في مواضع عدة من القرآن الكريم، كما في قوله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وقوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقوله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وفي الآيات إشارة واضحة إلى أن الذين يشهدون بالوحدانية المطلقة والله عز وجل وملائكته وأولو العلم، وفيها دلالة بأن العلماء يتميزون بعلومهم ومعارفهم عن الذين لا يعلمون. ولأجل أهمية العلم العظيمة ولحاجتنا إليه الشديدة أكب عليه سلفنا رحمهم الله أيها الكباب. فهذا العلامة أبو محمد إبراهيم الأعرابي رحمه الله بذل حياته كلها لطلب العلم
العلم وتعليم الناس إياه ونشره. ولتلقي العلم سافر رحمه الله إلى بلاد كثيرة حتى إلى مكة المكرمة والمدينة المنورة، ولنشره أنشأ هذه المدرسة باسم المدرسة الأحمدية السلفية التي كانت في وقتها جامعة كبيرة فريدة وحيدة على مستوى الهند، حيث يقبل عليها الطلاب والعلماء ويساهمون في مذاكرتها العلمية ويستقون من مواردها المعرفية. أيها الحشد الجليل، يقول صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت في جوف البحر يصلون على معلم الناس الخير. ويقول صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. ويقول صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وهذه الفضيلة لا تختص بطلب العلم الشرعي فحسب، بل إنها تمتد إلى كل علم يكون للمسلم ولغيره في نفع في معيشته وحياته اليومية، ما لم نتعارض مع مقاصد الشريعة الإسلامية. أيها الحفل الكريم، العلوم الدنيوية ضرورة لتنمية معاش المسلمين. يقول الله عز وجل: هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم في تعبير النقل: أنتم أعلم بشؤون دنياكم، وعمار الأرض لا يكون إلا عن علم راسخ بمعرفة علوم الصناعة والزراعة، وعلم راسخ في الاقتصاد والتجارة وطرق تنميتها، واستثمار الوسائل الحديثة في خدمة الإسلام والدفاع عن حياد الأمة. فالأمم التي تقدمت لم تصل إلى ما وصلت إليه إلا بعد نجاحها في إدارة مؤسساتها وانضباط سلوك العاملين فيها. أيها الحفل الكريم، إن حاجة الشعوب المسلمة إلى العلم الشرعي تمتد بالضرورة إلى حاجتها لعلوم ومعارف أخرى كعلم الحاسب والطب وعلم صناعة الأسلحة وغيرها. يقول الله عز وجل: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة وبالرباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. أيها الحفل الكريم، فبالتالي إن المسلمين في حاجة ملحة إلى العلوم النافعة بجميع أنواعها. أكتفي بهذه الكلمة. أخيرا أدعو الله عز وجل أن يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरन व अहसनल जज़ा। हज़रात, इल्म वो दौलत है जो कभी लुटती नहीं, इल्म वो दौलत है जो कभी लुटती नहीं, खर्च करने से कभी घटती नहीं। और शायर ने मज़ीद कहा है: बेइल्म बेहुनर है अगर दुनिया में कोई कौम, बेइल्म बेहुनर है अगर दुनिया में कोई कौम, नेचर का तकादा है कि बनकर रहे ग़ुलाम। अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है इस कौम के मिल्लत का सितारा। ज़रूरी है इस बात की कि हम में का हर कोई शख्स साहिब इल्म हो और इल्म वाला हो। इसीलिए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो सबसे पहली वही नाजिल की वो लफ्ज़ इक़रा से थी: इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़। और तालीम भी वो इल्म हो जिस इल्म से अल्लाह, जिस इल्म के ज़रिए हम अल्लाह से जुड़ जाएं, वो इल्म मतलूब है।